لو انت عامل دايت وفطرت غلط فللاسف بتضيع مجهود اليوم كله في اول ربع ساعه في اليوم. هقول لك 10 غلطات اوعى تعملها في الدايت، بس انا هقول لك حاجتين. عايزك تقول لي بتعمل ايه من العشرة عشان هقول لك في الكومنتات حاجه كده. وعندي سؤال، تعتقد ده شروق ولا غروب؟ وفي سؤال تاني كده في كل فيديو هسألك نفس السؤال ده، اللي هيجاوب صح الاجابات دي دايما ممكن نبقى نديله جايزه. بص، الغلطه الاولانيه ان انت تبقى جعان وصاحي جعان وعايز حاجه مسكره، فتبدا تروح فاتح التلاجة تقعد تاكل فواكه كتير. لو انت ما حسبتش الفاكهه هتضيع في الاول خالص، هترفع لك سكر الدم وهتجوع وهتكمل اليوم كله جعان. دي رقم واحد. رقم اتنين، لو انت بتاخد لبن خالي الدسم في الوجبه الاولى وانت بتاكل فيها مثلا فطار تاني مختلف ورحت واخد اللبن ده ذات نفسه وجبه. خالي الدسم فيه مشكله اساسا، ان هو اولا لما بتشيل الدسم فبتفقد القيمه الغذائيه بتاعته، واللاكتوز اللي فيه بيرفع سكر الدم اسرع. اللاكتوز ده اللي هو سكر بتاع اللبن، فبرضه دي غلطه ممكن تكون الناس بتعملها ومش واخده بالها. رقم ثلاثة، انك تشيل النشويات بتاعتك وتقول هاخد كميه قليله بس من عيش ابيض ابيض، معجنات او عيش ابيض، اللي هي ايه، حته فطيره حته عيش ابيض. لو انا مثلا مكتوب لي رغيف بلدي فهاخد ربع رغيف ابيض، طبعا دي هتجوعك جدا جدا. طبعا طعمه هيخلي احتياجك للسكر عمال بيزيد مع الوقت، طبعا مش هتشبع وهتلاقي نفسك بعد 10 دقايق جوع. رقم أربعة، ان البروتين ما يبقاش كتير، اللي هو ايه، انت تاخد مثلا سلايس مثلا توست بني وملحسه كده بجبنه، ده فطار، شكرا يا معلم انت جوعت وعضلاتك بتخس وتبقى عندك مشاكل كبيره. فلازم البروتين، تضمين البروتين، لازم البروتين يبدا يزيد قوي في الوجبه بتاعتك. رقم خمسة، انك تقرر مع نفسك كده تقول انا هفطر فطار زي الاجانب كده، عامل لي ساندوتش ولا حاجه جبنه ولا تركي معاه كوبايه عصير برتقال، ده برتقال فريش. طبعا احنا قلنا العصاير خطره جدا ومضره جدا ومن أسوأ الحاجات اللي ممكن تاخدها في الدايت، لان هترفع برضو السكر ولان مفيش الياف ولانك مش بتعتبرها كحاجه ولانك بتشربها، واحنا قلنا وي دونت درينك اور كالوريز. فدي برضو من الغلطات تقريبا الخمسه اللي ممكن لو بتعملها خد بالك، لان هتلاقي نفسك بتجوع ومش بتخس كويس. غلطه بقى اللي الناس معايا لما بيغلطوها بزعل جدا، ان ما يبقاش في دهون صحيه معاك في اول وجبه. واقسم بالله مهمه، لما بكتب زيت زيتون او افوكادو او زيت جوز هند او حتى زبده في الوجبه الاولى في وجبه الفطار، انا عايزك تاخدها. ما تجيش تقول لي دكتور ايه رايك انا شلت البروتين، ما شلت الدهون الصحيه، ما تشيلهاش، انا عاوز الدهون الصحيه دي، مهمه خدها انا عايزها. طبعا بقى في برضه حاجات الناس بتعملها وقال يعني انا صحيه قوي. الوجبه اللي انا بكرهها في الدايت عموما، يعني انا هاخد شوفان بزبادي بالفاكهه عشان انت قلت لي ما تاخدش الشوفان باللبن. الشوفان باللبن مضر جدا في الدايت، لان طبعا الاثنين فيهم سكر ونشويات، واللبن بتجوع جدا بعدها، وجبه سيئه جدا. يعني الشوفان تاخده بزبادي يوناني ممكن، فلا انا خدته بقى بزبادي فاكهه. ما انت كاتب لي فاكهه يا دكتور، لا، الزبادي الفواكه ده بكل سكر، انما انا اكتب لك فاكهه تقطعها على الزبادي اليوناني ماشي، وهتمنى تاخد جنبها بيضه، يعني تاخد منها بروتين في الاخر. ان دي شويه غلطات كده لو انت بتعملها انا عايزك تقولي، واحنا كده تقريبا كملنا 10 خير لك. بص، في غلطه برضو ببقى مش عاوزها، انك تاكل اول ما تصحى. يا عم خد نفسك، اشرب قهوه الاول، وقهوه ينفع تشربها اول ما تصحى وعادي مش مضره لو انت ما عندكش اي مشاكل في معدتك، فدي هتبقى كويسه بالمناسبه وهتقلل جوعك مع الوقت وفيها مضادات اكسده وتنفع تبدا بيها اليومك. فلو انت بتفطر اول ما تصحى اول حاجه، لا بلاش، اخر لي الفطار شويه. دي شويه غلطات عايزك تقول لي بتعمل ايه منهم، بجد لازم تقول لي بتعمل ايه منهم في الكومنتات، لان لما تصلحها هتفرق معاك. بص انا جاي لك ومش هسيبك، اي حاجه هتكون بتعملها غلط هتلاقيني بقول لك ايه ده، ما تاخد بالك كده، ده في حاجه هنا، هنشوف كده، ده في حاجه هنا ممكن تبقى مبوظه لنا حاجه، طب في حاجه هنا ممكن تبقى مبوظه لنا حاجه. فركز يا صديقي عشان ممكن تقع في حاجات بسيطه قوي. توفيق يا رب، وان شاء الله توصلوا كل اللي نفسكم فيه.